مرحبا. نقاشنا اليوم عن المدن المرنة أو Resilient Cities، وهي المدن القادرة على التكيف مع التغيرات اقتصادية وغير اقتصادية وغيرها. في اليوم التحدي هو تبني الاقتصادات الإبداعية. الاقتصاد الإبداعي مثل ما تكلم الكثير أمس واليوم هو معتمد على الثروة البشرية، والثروة البشرية ضمنها يوجد فيها الفئة المبدعة أو ما يعرف بالكرياتيف كلاس. وعشان المدن تقدر تتحول إلى مدن إبداعية تحتاج بيئة ومناخ مناسب في ظل وجود سيولة في سوق العمل أو ما يعرف بالفلويد امبلويمنت ماركت، اللي هي اليوم المواهب عندها حرية في التنقل وغير مقيدة جغرافياً بمنطقة أو بأخرى. هذه المدن الإبداعية هي المدن القادرة على احتضان واستقطاب هذه الفئة. لكن قبل ما نتكلم أكثر عن المدن الإبداعية في شغلتين لازم نذكرهم. احنا اليوم في وضع اقتصادي وسياسي مربك في منطقة الخليج ويمكن في العالم ككل، والاقتصادات الخليجية مضطرة تعيد هيكلة اقتصاداتها نحو اقتصادات غير معتمدة على النفط أو غير معتمدة على الصناعات المعتمدة على الواردات النفطية والنفط المدعوم. ومن ضمن ذلك تبتدي قطاعات إبداعية ضمن اقتصاد حقيقي ومنتج. شغلة أخيرة بس في هاي النقطة، أن أغلب المحتوى اليوم هو مبني على أسس نوعية، وذلك لقلة المعلومات الكمية في هاي المجال. مفهوم المدن الإبداعية هو مفهوم بدأ في نهاية الثمانينات تقريباً، وهي مدن قادرة على احتضان القطاعات الإبداعية وتدعم ازدهارها من خلال بيئتها العمرانية والاجتماعية إلى جانب مناخها الرقابي والتشريعي. هذا مفهوم تناول العديد من الباحثين في المجال، منهم ديفيد يانكن، تشارلز لاندري، ريتشارد فلوريدا، وتكلموا عنه من حوالي نهاية الثمانينات. نهاية الثمانينات احنا اليوم في 2018، 30 سنة مرت. هال 30 سنة اللي مرت تغيرت أشياء كثيرة، تغيرت دول، طلعت دول وراحت دول ثانية، وراحت اقتصادات، وتغيرت كل المفاهيم اللي احنا شلون نتعامل فيها مع التكنولوجيا. فاليوم احنا في الخليج تونا قاعدين نتكلم عن موضوع الاقتصاد الإبداعي. 30 سنة مرت واحنا اليوم تونا نتكلم عن قطاع الاقتصاد الإبداعي. الملفت للنظر، احنا عادة في الخليج نحب مصداقية الشبكات الدولية والمنظمات الدولية. طبعاً الغريب أنا لما شفت اليونسكو عندهم شبكة اليونسكو للمدن الإبداعية، وهي تصنف المدن الإبداعية على أساس سبع قطاعات ممكن نختلف ونتفق فيها، منها فقط مدينتين خليجيتين، وهما الإحساء في السعودية في مجال الحرف والفنون الشعبية، وفقط في 2017 دبي سجلت ضمن قطاع التصميم. وهذا يودينا إلى منطلق ثاني أو نقطة ثانية، هي إحنا اليوم وين في مراحل الاقتصاد الإبداعي. مراحل الاقتصادات الخليجية نسبياً ممكن تعتبر في مرحلة ما بين مرحلة الشباب ومرحلة منتصف العمر في الاقتصاد، في مراحل الاقتصاد الإبداعي حسب بحث نشرتها البريتش كونسل على هذه المراحل الاقتصادية نفسها. مرحلة الشباب هي بدء لقاء القطاعات الاقتصادية مع الإنتاج الثقافي والإبداعي، ومرحلة منتصف العمر هي نضوج هذه القطاعات الإبداعية وظهور تشريعات مناسبة لها. وإلى ذلك أتوقع إحنا اليوم، يعني هذا يمكن شيء نسبي، بس أنا أتوقع أن إحنا اليوم في المنتصف بين هذه المرحلتين. السؤال الأهم، شلون تحتضن المدن الاقتصاد الإبداعي؟ المهم جداً أن تبدأ هذه الاقتصادات أو هذه القطاعات الإبداعية من المجتمع نفسه، ولا تفرض عليه، ما يكون شيء شكلي أو ما تكون أداة تسويقية احنا نستخدمها. يطلع من المجتمع، يبتدي من فعاليات وإيفنتس إلى انكوبيترز وحاضنات ومساحات، ومن ثم نوصل إلى المشاريع العملاقة ونكمل تواصلنا مع المجتمع. للأسف أغلب الدول وأغلب دولنا الخليجية وغير الخليجية أيضاً، أغلب الدول تتجه دائماً إلى المرحلة الرابعة وتبتدي هناك، وبعدين نتساءل ليش عزوف الناس عن هذه المهرجانات وهذه الفعاليات؟ لأن الاقتصاد الإبداعي مو بطالع من المجتمع نفسه، بل مفروض عليه فرض، وهذه هني يجي دور التعليم، يجي دور المشاركة المجتمعية وما إلى ذلك. والبنى الإبداعية لها بيئة عمرانية مختلفة، وهي هذا شيء يميزها. وطبعاً دائماً إحنا عندنا سوفت سيل أو هارد سيل في هذا المجال. هناك الأساسيات لبناء أي مدن أو اقتصادات حقيقية. هذه الأساسيات منها بنية تحتية، طرق، شبكة معلومات، شبكة اتصالات وغيرها. بس المهم هني لجذب القطاعات الإبداعية ولجذب الفئة الإبداعية في عناصر اللي هي الغير ملموسة، أو اللي احنا نسميها في الماركتينج السوفت سيل. اللي لازم نركز عليه أن الفئة الإبداعية اليوم هي فئة تطمح إلى توازن ما بين الربح وجني الأرباح وما بين أنماط الحياة.
وهذا يختلف بشكل جذري عن القطاعات التقليدية الأخرى، سواء المصارف وهي يمكن أغلب اللي فيه يعتمدون على جمع المال وجمع الثروات، أو القطاعات العقارية وما إلى ذلك. فالعناصر الغير ملموسة في تحفيز القطاعات الإبداعية أو جذب الفئة الإبداعية تشمل وما تنحصر على أنواع أنماط الحياة، مستوى المعيشة، الأفوردبيلتي إلى حد ما، الهوية العمرانية، وجود مساحات الناس تلتقي فيها، وجود مهرجانات، وجود فعاليات، وجود كل هذه الأنشطة اللي ممكن تخلي المجتمع يكون عنده الإلهام، وممكن المجتمع يزدهر من هذا المجال. والمدن تستفيد أيضاً كثير من القطاعات الإبداعية. المدن تستخدم هذه القطاعات الإبداعية بغرض تجديد وإعادة تأهيل مناطق منها. فبعكس أن إحنا مفروض ما نفصل القطاعات الإبداعية عن مدننا. يعني أنا ضد مثلاً إحنا اليوم نروح أحياء تصميم تتحول إلى مشاريع عقارية وما إلى ذلك، بل على العكس، إحنا مفروض نحط القطاعات الإبداعية في قلب الاقتصاد، نستخدمها لإعادة تأهيل مدننا. ويمكن إحنا نشوف الإكزامبلز اليوم وايدة والأمثلة من شرق لندن لبروكلين لبعض المناطق في العاصمة في الكويت، حتى وعندنا في المنامة في البحرين. هناك تجارب وأمثلة دولية كثيرة على مدن استطاعت أن تتحول نحو اقتصادات إبداعية أو مدن إبداعية. برلين مثلاً حافظت على مرونة تشريعاتها، وحافظت على توفير أنماط حياة مختلفة لجميع المشاركين في القطاعات الإبداعية، من خلال فرض شيء مثل سقف للإيجارات لجعل الحفاظ على المستوى المعيشي لكل الفئة هذه في برلين. لشبن استطاعت أن تعيد انتعاش اقتصادها بعد فترة ركود من خلال دمج الاقتصادات أو القطاعات الإبداعية مع قطاعاتها التقليدية لانتعاش اقتصادي ينهض بالبلد. ديترويت مضطرة اليوم تجذب القطاعات الإبداعية بعد إعادة هيكلة القطاع الصناعي للسيارات. بس المثال الأهم اليوم إحنا عندنا في الخليج دبي والإمارات المجاورة. دبي استطاعت، سواء نتفق أو نختلف على طريقة التحول نحو اقتصاد إبداعي، إلى أن تتحول أو تتوجه نحو اقتصاد إبداعي. لكن المهم هو الدور التكاملي للإمارات الأخرى ضمن تحول دبي الحقيقي إلى مدينة إبداعية. وجود مدن أو إمارات مثل أبو ظبي والشارجة تحديداً ساهم في تمكين دبي لأن تتحول لقطاع إبداعي. لما نتكلم على مدن الخليج الأخرى، يمكن في مؤشر المدن الإبداعية، وهو مؤشر يتكون من 10 معايير أطلقها تشارلز لاندري، اسمها Creative Cities Index. هذه ال10 معايير تبتدي من فعالية المنظومة السياسية وتروح إلى التحرر والتنوع وتطوير المواهب والاتصالات، المبادرات العمرانية وصناعة المكان، إلى جودة الحياة ككل. طبعاً هذا الشكل توضيحي فقط، هو الهدف منه يعني هذا توضيح، أو يمكن هذا رأي شخصي أكثر من ما أنه هو يكون مبني على أسس علمية. بس أنا حبيت أستخدم هذه المعايير وطبقها على المدن الخليجية اليوم، ونشوف نكتشف أن في مدن برأيي أن هي مستعدة أكثر من غيرها لأن تكون مدن إبداعية. الهدف أن احنا ناخذ هذه المعايير ونضعها قدامنا لما احنا نحط خططنا الاقتصادية وخططنا الوطنية واستراتيجياتها. ختاماً، النقطة الأخيرة هو التخطيط الاقتصادي وتخطيط الخطط الوطنية والاستراتيجيات اللي احنا اليوم نحطها في الخليج يجب تعتمد على هذا النوع من المعلومات. هني ممكن نشوف المثال الأوروبي من خلال مركز الأبحاث المشترك عندما أطلقت مؤشر يراقب تحول المدن أو قطاعاتها الإبداعية والثقافية، وتقدم هاي المعلومات لهذه المدن لتبني عليها خططها. احنا اليوم يمكن عندنا الأخوة في نقاط قاعدين يأسسون مؤشر ثاني، وهذا يعطيهم مصداقية بكونها مؤسسة مستقلة للخليج أن احنا نستخدم هذه المؤشرات للتخطيط الاقتصادي. بس الجانب المهم أكثر أن كل هذه المؤشرات هي أدوات وليست نتائج وليست حلول. هذه أدوات مفروض احنا نستخدمها، ومفروض كل الدول تستخدمها على أساس أن تبني اقتصادات إبداعية وتتجه بيئتها العمرانية لتحتضن هذه الاقتصادات. شكراً. شكراً لك أستاذ أحمد. حضرتك ضربت مثل ديترويت إنه كانت مدينة صناعية، وبعد ما أعلنت إفلاسها عادت هيكلت نفسها وصارت خلينا نقول مدينة عمرانية ابتكارية جديدة. نعم. طيب، فيك تقلنا التأثير اللي عملته ديترويت لما حولت هالمصانع لمتاجر ومحلات ومساكن ومكاتب، كيف استقطبت أو كيف صار في شفتنج بالاقتصاد تبعها من الصناعي للإبداعي؟ شكراً.
ديترويت كمثال حاولت تستخدم كل المساحات العمرانية اللي كانت موجودة فيها، كل خلينا نقول الانفراستراكشر الصناعي، وأعادت تأهيله أو أعادت استخدامه ليخدم هذه القطاعات، فيأهلها أن هي توفر غير أن البنية التحتية الموجودة، الانسنتفز مثل ما نقدر نقول عشان تجذب هذه القطاعات، وفي هناك قوى عاملة، في هناك خبرة معينة في مجال السيارات، وحتى نوعية القطاعات الإبداعية اللي تستجذبها ديترويت هي لا تزال نوعا ما في مجال مقارب لوين هي كانت كصناعة سيارات. السلام عليكم. عليكم السلام. أول شيء شكراً على ال presentation and your talk. أنت قلت مدن إبداعية. أي نعم. الحين المدن الإبداعية تتكون من citizens و government. Yes. حلو. عشان المدينة تكون إبداعية محتاج infrastructure. اليوم لما يكون عندك human capital that is creative وعندنا إحنا في الخليج majority is youth. This youth needs to be empowered. يحتاجوا infrastructure عشان they can monetize their talents sustainably. لما يكون في government قاعدة تسوي regulations و legislations to support بس إحنا متعودين نكون spoon fed. كيف نقدر نسوي هذا الشفت عشان اليوم we're somewhat stagnant. We're waiting. قاعدين نستنى مع إنه في a lot of things the government is giving us عشان نكون more creative ونكون more sustainable. How can we do that switch و convince the big companies اللي هم used to imported industries to be more supportive to local development? Okay. السويتش طبعا صعب. It will not happen overnight. It will need some time. بس في شيئين. الاقتصادات الإبداعية هي مبنية على وجود فئة مبدعة في جميع قطاعاتها. يعني مو شرط تكون في قطاعات إبداعية معينة. فمثلا يكون المبدع موجود في شركة اتصالات، يكون المبدع موجود في شركة صناعية. فالتحول نحو هذا الشيء شوية ياخذ، يعني بياخذ وقت لما يتغير الكالتشر نفسه الموجود عندنا، الكوربريت كالتشر في الخليج. احنا نلاحظ بعض المؤسسات الكبيرة تضع هاي الشيء كإكزامبل، اللي مثل ما شفنا زين وغيرها. بس المفروض أن المؤسسات الصغيرة أيضاً تتبع هذا المجال بحكم حاجتها للمبدعين. هذه نوعاً ما، طبعاً إذا هي تدرك حاجتها، هذه إذا ما تدرك حاجتها مشكلة ثانية. الشيء الثاني هو إحنا اليوم عندنا مشكلة ثانية هي الدعم الزايد للقطاعات والمبدعين. يعني في دعم غير متناهي، وفي مقولة يعني too much funding is as bad as no funding. It's actually worse because people are used to إن إحنا خلاص أنا بصير مبدع وبنتج لأن أحصل دعم من هني ودعم من هني ودعم من هني، وما بتحول إلى اقتصاد حقيقي. فإحنا إذا غيرنا كل هذه المعطيات ممكن إحنا نسوي هاي الشفت. The small business and the large ones, both. It has to go both ways. I would love to say government بس يمكن شوي أصعب. السؤال اللي بعده. تفضل. يعطيك العافية أستاذ أحمد. تكلمت عن الحاضنات أو الانكيبيترز. وأحد أكبر العوائق للانكيبيترز وإنشاء الحاضنات هي العقار، الريل استيت أو the property element. Amsterdam is one of the أو أحد أفضل الأمثلة والمودلز والنماذج من حيث أنها أصدرت سلسلة تشريعات أنها تساعد من هالناحية، تساعد اللي من يرغب بإنشاء الحاضنات إنه controlling property أو rental levels وكذا. من واقع تجربتك ومن اللي شفته في مدن ثانية، شلون استطاعت هذه الاقتصادات الإبداعية إنها to address this particular issue with regards to finding the adequate real estate for incubation? احنا من المشاكل الاساسيه اللي عندنا مثل ما كنت اقول ان احنا ما تحولنا لاقتصادات حقيقيه، فاحنا للحين عندنا انفليشن في القطاع العقاري غير مبرر، بس بسبب هناك في يعني هو جزء عاكس على اقتصاداتنا اللي هي معتمده على الاموال النفطيه وما الى ذلك، فعشان كذي الرنت ار يوجولي هاي بسبب هذه اساس المشكله. فلما يكون في تصحيح شامل في القطاع الاقتصادي او في اقتصادات الخليج ممكن هذه الشغله تتغير. عندي اكزامبل البحرين. احنا في البحرين عندنا طلعت اكثر من حاضنه واكثر من انكيبيتر بدعم حكومي مش شامل، بس انه بدعم حكومي موجود.
احنا قاعدين نشوف هذا التغيير قاعد يصير في البحرين. احنا عندنا اكسلريترز قاعده تشتغل في مجال التكنولوجي، عندنا حاضنات للصناعات الصغيره وغيرها. جهود يمكن تكون بسيطه بس الحكومه قاعده تدعمها، والقطاع الخاص اليوم قاعد هو يشغل هذه الحاضنات، والحكومه تتوجه اكثر لان تكون هذه الحاضنات خاصه وليست مدعومه من الحكومه. فاظن يمكن مثال البحرين بسبب محدوديه الدعم ايضا يكون اقرب مثال الى انه تكون بي ايديال حقنا احنا في الخليج. احمد، اول شيء شكرا على البرزنتيشن. انا اذا ممكن ريل لايف سيتويشن، انت اليوم the CEO of تطوير مدينه الحرير اللي we're approaching very rapidly. What would be the first question that you will address being the CEO of or the responsible person for developing Silk City بالكويت? Thank you. شوي سؤال صعب بس أتوقع أول سؤال is always the need, the demand, the regulation. هذه ثلاثة أشياء أيضا من وجهة عقارية بسيطة. يعني هل اليوم في احتياج إحنا نتوسع عمرانيا بهالطريقة؟ هل هذا الشيء لازم يصير اليوم ولا لازم يصير خلال 30 40 50 سنة؟ شنو الأهداف إن إحنا قاعدين نتوسع عمرانيا؟ أظن هاي أول سؤال. I would question the entire notion of why do we need these new cities today. آخر سؤال. المايك اللي هناك مشغل. أهلا ومرحبا. دكتور جاسم الفهد، عضو اللجنة العليا للمخطط الهيكلي للمشروعات الكبرى. طبعا أهم محرك حق موضوع الإبداع هو اللاند يوز وريجوليشن. طبعا إني يفترض أن في الكويت نتوجه إلى خلق مدن تخصصية أو مناطق تخصصية، يعني خلق مدينة مثلا للتعليم، خلق مدينة مثلا حق الاي تي، خلق مدينة مثلا للاستشارات، خلق مدينة للاند يوز مخصص. فهذه أتوقع إذا هذه المناطق الصغيرة لو حتى مثلا كيلوين في كيلوين أو 3 كيلو في 3 كيلو مثل النولج فيليج مثلا في دبي، أتوقع هذه أكثر محرك قوي للشباب أن يقدروا يتحركون يعني. فإحنا طبعا نأمل أن المشاريع الكبرى خاصة في تطوير الجزر والمنطقة الشمالية تتحرك، وإن شاء الله يعني أنا أراها قريبا جدا يعني. فهذه تكون أكثر يعني آلية لدفع خلينا نقول الطاقات والمهارات والمبدعين، لأن احنا تكون هناك نوع من الحاضنة. مثل الميديا سيتي الحين في دبي، جميع هذول الام بي سي والسي ان ان وسم كولجز موجودة بنفس الاريا، فالبيئة متكاملة. فأنت علشان تخلق الإنسان المبدع تحتاج البيئة المتكاملة. فهذه إن شاء الله نتمنى، وطبعا أنتم بالمنتدى هذا إن شاء الله يكون في نوع من التوصيات للدولة تدفع في هذا الاتجاه. يعطيكم الصحة والعافية. عندنا هني سؤال حق حصة لأنه واصلة. احنا توني قلت آخر سؤال بس لا بس واحد عشانك. اوكي بس عفوا أنا بس بعقب أول شيء على الدكتور جاسم، شكرا على المداخلة. أنا أعتقد أن having separate spaces حق different fields أبدا يعني in my belief it doesn't work. لأن لازم ندمج كل المجالات مع بعض، أن نخليهم segregated. هذا هو أصلاً يعني ضد اللي إحنا قاعد نتكلم عنه، أن لازم نبني الجسور بين كل القطاعات ونخلي الدايلوج والكوميونيكيشن مفتوح بين كل المجالات عشان نستفيد من بعض. فأن نخلق مثلاً ميديا سيتي بروح، والجامعات الحين اللي يدد مدينة معزولة مو موجودة بالأوربن بلان، بالسيتي، بالحياة اليومية، بالريزيدنشال. هذا اللي قاعد يخلق الجابس اللي احنا موجودة فيها حالياً. فيعني أعتقد إنه if we are integrated هذا الطريق اللي نبي نسعى له. فبس يعني حبيت أطرح رأيي بهالشيء. ثاني شيء أحمد، مشكور على البرزنتيشن. أنت يعني مريت مرور الكرام على سلايد وايد عجبني، اللي هو الكرياتيف سيتيز مال الخليج على المؤشر. ففي نقطة احنا تحاورنا فيها بس ودي تعقب عليها أكثر، إن نشوف السترينثs أو اللي يتميز فيها كل سيتي ونعترف فيها authentically. بالضبط. What every city بالخليج ممكن
تعطي وشون نكمل على بعض. ف I would like to know your opinion ودي لو نرجع حق السلايد إذا نقدر بس أنت تكلم عنه. Can we go back to the slides? This one. Yes. اوكي. انا لما سويت هاي السلايد كنت محتار شلون اصلا اقيم هذه المدن، لان هاي المعايير شوي تختلف من مدينه لثانيه. بس اللي اكتشفته ان هني في شيء الى تكامل اقتصادي خليجي. في مدن تكمل بعضها، وهاي يمكن انا المثال اللي حاولت اذكره لما قلت دبي لازم تكون مع ابو ظبي والشارجه كمدينه ابداعيه او ككلاستر واحد ابداعي. البحرين ممكن مع الكويت او المنامه ممكن مع الكويت، والمنطقه الشرقيه تكون كلاستر واحد. وبعدين ضمن كل هذه المدن او كل مدينه هناك تخصصات في كل قطاع. يعني مثلا ارد استخدم البحرين لانه هو المثال اللي انا عارفه، ممكن تعيد اليوم مكانتها كمركز مالي بس من خلال الفنتك rather than النظام المصرفي التقليدي، وهم اليوم شغالين على هذا الشيء. في شغلات ثانية، يعني في تكامل لازم يكون اقتصادي عندنا في الخليج، في رؤية لازم تكون في رؤية إقليمية متكاملة. طبعا هاي شوي اليوم في هاي الأوضاع شوي كلام شوي يعني خلينا نقول في شوية أمل. To that sort of I think sums it up. Thank you. Thank you. شكرا لك أستاذ أحمد. عفواً.